السلام عليكم يا شباب. هذا الدرس هو عبارة عن تخصيص نغمة من خارج ال system الجهاز. يعني عندك نغمة انت منزلنها، بغيت تسويها لك نغمة طبعا حق الرسائل او حق الواتساب. فنبدأ على بركة الله. نضغط ملفاتي، الكل، وحدة تخزين الجهاز، MP3. هني اي نغمة انت تنزلها راح تنزل في هذا الملف، فتسوي النغمة تحديد، خيارات، نسخ. ترجع من جديد الى وحدة تخزين الجهاز. طبعا هو اذا سويت نسخ direct راح يرجع لك الى وحدة تخزين الجهاز. تنزل للاسفل، media، audio، notifications. عندك بيظهر لك في الزاوية فوق لصق هنا. إذا ما ظهر تضغط خيارات ولصق، راح تظهر النغمة هني. فإذا ظهرت النغمة داخل هني يعني صارت من ضمن system الجهاز. فترجع إلى الضبط، الأصوات والإشعارات، راح تلقى النغمة صارت عندك، تقدر تخليها حق الرسائل، حق الواتساب. وإن شاء الله الشرح كان بسيط، ونتمنى للجميع التوفيق. مع السلامة.